الكمامات هادو رانا نصنعوهم ورانا نخدموا فيهم للناس اللي راهم متجندين في الميدان. هادو هما اللي يحتاجوا الكمامات، mais المواطنين يلتزموا البيوت. مبادرة جيدة، يعطيهم الصحة ونتمنوا لهم التوفيق، ونساو لازمنا كامل نعاونوهم. والسلام. لازم نديروا التوعية لبعضنا، لازم ما نخرجوش لبرا، نخرجوا للضرورة. اللي ما عندوش ضرورة، ما عندوش اسمه، ما كان يخرج، يحكم ولادو ويحكم روحو ويجي في الدار ويريح، يخلي الناس اللي راهي مجندة للشيء هذا يخدموا خدمتهم. باذن الله يقدرنا ربي ونكملوها ونوجدوها. نتمنى كل مراة اللي راهي في بيتها وتشوف فيا تحاول تساعد، تحاول يساعدوا بالشيء اللي يقدروا عليه. حنا رانا عندنا الكتان الحمد لله توفر لي بكمية ما شاء الله.